حياكم الله حبايبي العراقيين النشامة والعراقيات النشميات على راسي. بعد ما سمعتوا بالتجاوزات اللي حصلت من قبل الفنانة ملاك المو كويتية على العراق العظيم، العراق اللي ضحى ما ضحى بأبطال وشهداء واللي ما قصر ويا كل دول العرب. أحب أوضح لها فكرة، أقولها مفتهمة غلط يا مروب الأبيض ذاك، مفتهمة غلط يا مروب الأبيض ذاك. العراق اشبي ولج، اشبي ولج، ما راح اسولف لك، راح اسكت، واذا ما فاهم الموضوع خلى محمد السالم يوضح لك. راح اسكت واذا ما فاهم الموضوع خلى محمد السالم يوضح لك. ملاك استحي، استحي وكض لسانك شوية. العراق يشرفك يا المو كويتيه، محسوبة تكتلك على الكويتيين. انا ما راح احسبك على الكويتيين، وانا ادري الكويت اهل العزوبيه، اهل غيره، وزلمهم زلم بيهم زود، وشرف نسوانهم يسواك يا بنيه. هاي اخلاقي واخلاق العراقيين، هاي اخلاقي واخلاق العراقيين، ما نفضح ترى، نستر المفضوحين. هاي اخلاقي واخلاق العراقيين، ما نفضح ترى، نستر المفضوحين. المثلج غلط على العرب تنحسبين، علي من تبقى ما انطي الجنسية. ملاك استحي وكض لسانك شوية، العراق يشرفك يا المو كويتية. والسلام عليكم.